كيفكن؟ شو الأخبار؟ اشتقت لكم كتير. ثواني، أنا مغبشة ولا هيك؟ أيوة هلا وضحت، هلا okay. كيفكن؟ شو الأخبار؟ طمنوني عنكن، اشتقت لكم كتير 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 كتير. وهي ال story اعتبروها استفزاز، اعتبروها شو ما بدكم تعتبروها اعتبروها، بس هي ال story أنا عملتها خصيصا لحتى حرقصكن. كيف يعني أحرقصكن؟ يعني هيك، عرفتوا لما هيك تتحمسوا لشي كتير؟ أنا هيك بدي أعمل فيكم هيك حب، هيك حب، حرة حرة، أنا حرة، هيك حابة أعمل. okay هيك. والله بدي أحكي لكم شوي عن فيديو كليب انتي النور. فيديو كليب انتي النور، يعني حتشوفوا شي ليك. ما بعرف إذا ببلش بالغنية ولا ببلش بالكليب ولا ببلش بالهي. ثواني نحط شو اسمه نقطة concealer هون لأنه الموضوع صار مضايقني. قلت أنا ما بدي أحط، ما بدي أحط، بس خلص قلت بشوف على ال story فشفت. شفتوا انتو متابعيني ها، ما بخبي عنكم شي. خليه ينشف مشان بعدين نتحدث، وهو هيك ما راح أقدر أتحدث معكم. okay هعمله بإيدي هيك على السريع، blend خفيف بالإيد. okay هيك أحسن ولا ليكو بعد أحسن؟ أحسن بكتير. فيديو كليب انتي النور أو أغنية انتي النور بشكل عام، أغنية أول شي خرافية، okay خارقة، يعني ما بعرف شو بدي أحكي لكم، بس يعني حتى لو غنيتي please خلوني امدحها، أنا بحبها. طيب رح أمدح الغنية حتى لو غنيتي. الغنية بتجنن، الكليب بموت، يعني حتشوفونا أنا وفؤاد بطريقة أول مرة بتشوفونا فيها. الشخصيات اللي نحن عم نمثلها بالكليب فظيعة فظيعة فظيعة. okay خصيصا فؤاد، فؤاد شخصيته أنا لما شفته قعدت مستغربة كل الكليب من شخصيته بالفيديو كليب، عرفتوا؟ من ال character اللي هو عم يمثل فيه. فيديو كليب فيه تمثيل، فيه أجواء. okay outdoor، ما صورناه باستديو مثل خطية وعلاش، لا صورناه outdoor هالمرة، كان تصوير خارجي. وبصراحة يعني شيء فوق الخيال والله العظيم، كتير حلو. فحبيت احمسكم شوي. okay انا قلت بالمقابلات كتير بال interviews انه انا شو اسمه انه رح ينزل يمكن 10/5، بس للاسف للاسف الشديد ما حنلحق ننزله ب10/5، ويمكن نلحق، يمكن فرق يومين فرق يوم، هالشي بنعرفه بعد شوي من الوقت، لانه هلا الفيديو كليب بال edit وعم يتلون، عم يعمل له edit وكل شيء. فهالتفاصيل لما تخلص فورا حننزل لكم اياها، فما بعرف امتى تخلص بالضبط. I think حتاخد اسبوعين هالقصص كلها لتتزبط يعني. so ترقبوا انتي النور. تسلينا كتير بالتصوير، كان تصوير خرافي، ولبسنا، القصة بشكل عام، قصة الكليب بشكل عام بتجنن، فاستنوا. وحابة اورجيكم على شيء. اشتريت هذا ال set من ديور، هذا ال new collection عندهم. okay ليش هي مقلوبة هيك؟ معقول انا حاطته غلط؟ okay هي هيك، عرفتوا هيك، وبتجي علامة ديور، وبتجي علامة ديور اللي هي النحلة هون وهون نفس الشي. okay وجبت طوقه، شوفوا ما احلاه، مغرمة فيه، انا ما عم بشيله من رقبتي هالطوق، كتير مغرمة فيه، كتير ناعم. وجبت الخاتم تبعهم cute كمان، ورود وعليها النحلة. حاببتن كتير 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 كتير، حلوين بجننوا. wow عندي موضوع تاني كمان ورا هال story هلا بقلكن عنه. تاني شي بدي أقوله، انتو شفتوا آخر فترة تعاوني مع SHEIN، كان تعاون كتير حلو، كتير مميز، كتير انبسطت بالتصوير، التصوير طلع بجنن. أكيد شفتوا الصور، أكيد شفتوا الصور، إذا ما شفتوا الصور عن جد راحت عليكم. صور بتجنن، reels، أخذنا videos بجننوا، واخترت معهم أنا style ي بالعيد كيف بيكون. هو عملنا تصوير على 4 أغاني لإلي، اللي هن خطية، نجمة، الحربان، ومثل الأميرة. okay، so هدول الأربع أغاني استوحينا منهم 4 style ات للعيد، واخترت وحطيت لمساتي الخاصة بال collection. كان جدا روعة روعة روعة. وبعتوا لي هال package، تعالوا أورجيكم، أنا بعدني ما شفته، okay، بس هذا ال package مميز. ليش؟ لأنه شوفوا، SHEIN X بيسان اسماعيل، SHEIN X بيسان اسماعيل. هذا ال box هو limited edition، okay، فيه ما بعرف شو فيه انا بالضبط، بس فيه شيء بخص البحر والصيف والاجواء الصيفيه. so لحتى تحصلوا عليه بدكم تفوتوا على SHEIN، okay، وتطلبوه، وبس تطلبوه بيطلع لكم جواته باركود. هذا الباركود بيعطيكم خصم 18%، تخيلوا. وفوتوا كمان على SHEIN، اكتبوا، بس اكتبوا بيسان، BESSAN، وبيطلع لكم كل ال collection اللي انا فيه. حيعجبوكم كتير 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 الثياب والفساتين، كتير جوي واجوائي، عرفتوا؟ هلا حنفتح ال box هذا مع بعض. شوفوا الله شو حلو، اجواء الصيف، عرفتوا؟ اجواء صيفية. okay استنوا نفتحه، نقول oh cute، يا شوف شو حلو، الله. okay so هون الكود الخصم رح اورجيكم عليه مشان تجيبوا ال box وتشوفوا. okay فيه، استنوا اورجيكم، افصل لكم وحده وحده. اول شيء لفت نظري بالصراحه، ثواني، هي هون صورتي، شو حلو، مكتوب بيسان اسماعيل ونجمات ونجمة نجمة نجمة، وهون مكتوب كمان بيسان اسماعيل. بتحطوه هيك، هذا I think stand للموبايل هيك. لا بالقلب انا عم بتعامل معه، لا صح، هيك بتحطوه هيك وبتثبتوه وبتحطوا تليفونكم هون. كتير حلو عن جد، حلو عليه صورتي، ما احلاه. وجو صيفي صيفي على الاخر، الالوان هيك الالوان الباستيل. okay وشو عنا كمان؟ oh cute cute cute، استنوا خلينا نشيل. ايوه عنا هون اظافر كمان لون ازرق واصفر مع بعض، شوفوا. طبعا انا هدول اللونين صايرين كتير، صايره كتير حبهم هالفتره، هو الازرق هذا ال baby blue هو هاد، والاصفر ال pink اكيد، يعني هذا ما في داعي تسالوني عنه انه بتحبيه او لا، هذا بضل number 1 عندي. okay بعدين بيجوا الاصفر والازرق، شو حلوين عن جد، حلوين كتير nice. اشوف هيكو، الله والله كتير حلوين عن جد. شوف اذا انا، استنوا هلا انا مركبة already، بس هيك بيطلعوا هيك. oh nice nice cute. بيجي معهم glue، بيجي معهم alcohol pad، وبيجي معهم برادة، برادة مبرد اظافر، وبيجي معهم هذا اللاصق تبعهم. okay كتير حلو كتير حلو كتير cute. okay واخر شي بيجي معنا، يا الله يعني في اكيوت من هيك. شوفوا هي علاقة بتعلقوها على المفتاح، على الجزدان، بدكم اياها I think مفتاح هي. شوفوا نجمة، okay وبعدين مكتوب هون انه انا انه يعني غنيتي شغالة، عرفتوا الخبرية صح؟ مكتوب حسيت بحالي حلياني. الله انه هذا جملة من الغنية. okay، حابة اورجيكم ال box عن قريب. شوفوا لي الجمال، شوفوا الوان البحر، البحر، الحركات، شوفوا الاظافر.